السلام عليكم متابعين الأهزاء سمكة الزئب البحرية المخيفة التي تتزاوج مدى الحياة ولتتعرف على هذه السمكة تابع معي الفيديو ولكن قبل البدء لا تنصدقت على زر الآجاب بالفيديو والاشتراك ليصلك كل ما هو جديد من القناة Wolf L وتعرف بسمك الثوبان الزئب البحرية نوع من أسماك الزئب تعيش في شمال المحيط الهادئ في مياه ضحلة يصل عمقاء إلى 740 قدما حيث يسبحون عن طريق عمل أشكال عميقة على شكل حرف S بأجسادهم مثل ثوبان يتحرك على الأرض حيث يبلغ طول ثوبان الزئب ما يقرب من 2.5 متر السمكة النحيلة رمضية مثل سحابة المطر مع رؤوس كبيرة وبقع داكنة على ظهورهم الزكور لديهم فك سميك وجبها منتفخة ولديهم فكوك قوية يسحكون بها فريستهم مع أسنانهم الأمامية الطويلة المتعرجة والأدراس فيها الجزء الخلفي من الفم حيث تتغذى هذه الأسماك على اللافقريات زاد الأصداف الصلبة مثل الكشريات وكنافس البحر وبلح البحر والمحار وبعض الأسماك فتسحك أبو فكيها القوي وقد لوح زفية الأسر النوع عند إطعامهم طعاما طريا مثل الحبار فإنهم يميلون إلى تفضيله على الطعام الصلب مما قد يؤدي إلى إطلاف الأسنان الخلفية ويبلغ عمر هذا النوع إلى 25 عاما يتزاوج الزئب البحري مدى الحياة ويهتم الزوج بشكل خاص ببيضه أثناء نموه ابتداء من سن السابع تقريبا حيث تضع الأنثى ما يصل إلى 10 آلاف بيضة فيها المرة الواحدة ثم تلتف حولها وتستخدم جسدها لتشكيل البيض في قرى مرتبة بحجم حبة الجريف روت تقريبا عندما تستكر يلتف الزكر حولها قطبق إضافية من الحماية تستمر الأنثى في تدليك البيض بشكل دوري أثناء نموها مما يساعد على تدوير الماء حول البيض لإبقاءه مزودا بالأكسوجين يستارك البيض حوالي 14 حتى يفقس إن سمكة الزئب البحرية لها لحم أبيض صالح للأكل ولذيذ في بعض القبائل الساحلية في شمال غرب أمريكا الأصلية وتمت الإشارة إلى ثوبان البحر على أنه سمكة معالجة حيث سمح للمعالجين القبليين فقط بتناول هذه السمكة لأنها تعزز من قدراتهم العلاجية إن سمكة الزئب هي سمكة كبيرة تعيش في الكهوف والمناطق الصخرية وهي قادرة على التمدد فيها الشكوك الصغيرة بسبب جسمها أو الطويل النحيل تتميز بمظهر مرعب ومسير للفضول بفكين قويين وأسنان أمامية حادة وشائكة ونادرة بما تكون عدوانية ولكنها قادرة على إلحاق لدغاد مؤلمة بالبشر ومن هنا نكون وصلنا لنهاية الفيديو لا تنسى الأعجاب بالفيديو والضغط على زر الاشتراك وتفعيل زر الجرس ليصل لك كل ما هو جديد من القناة والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته شكرا شكرا